اوركس وما تنعس. وانا ساعة داير تا هو مسكين مقلب. شحال هادي مبلوكيت لكم في الدار ياك؟ ها الموتور بعدا فين وصل. المهم بعدا راه بقات ليا installation، غادي نزيد نطولها شي شوية، نزيد نطولها باش نحط ال carénage الاخر، داك هاد اللعيبة هادي وكدا، داكشي اللي باقي فيه. هادشي شنو باقي ان شاء الله تعالى. وباقي لي نشري هاد ال deux feux و moustache وداكشي ديالو الاخر، وهاد ال pose-pied فين كيحط بنادم الرجل ديالو تما، داكشي اللي باقي. خلاص راه كملنا الحمد لله الصباغة. هانتوما شو شي داكشي كيطلع ناضوضي، راك مسرح حداه. مخصنيش ندوي بجد حتى في الناس وناس كون مخصنيش نفيقو. واش يا اخوان، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم فيديو جديد في القناة ديالي ديال هشام بالخير، ومرحبا بكم فيه في هذا الفيديو الجديد وليس القديم. ها ها ها. اليوم بديت لكم من العشية، دابا تكون شي سيمانه ما حطيت لا فيديو لا والو، حيت كنت مريض. غديزنا فلا راه بخير. ها هي ني ني ني، شتوها، شتو العزيزة، شتو الحبيبة، ها هي نسدها ماشي. الحبيبة ديالي، الحبيبة ديالي. هاك ها حنا الخوت فين انا وخاي ريكس تنصيفط له التينيسه. المهم بعدا شريت له التينيسه الاولى، قلت له يلعب فيها الدار، صدق مفرشكه، قلنا ماشي مشكل. شرينا له الثانية، قلت له اتلعب هنا، اتلعب بها في الزنقة بها، ما غاديش تلعب بها في الدار، هي ديال الزنقة باش ما يحس فيها الوسخ، فهمتي؟ هذا راه دابا هذا التراب ديال الزنقة، كنلاوحها حالو وكيجيبها. المهم بعدا الحمد لله، بعدا ربيت الكلب ديالي يجيب لنا الحاجة اللي قلنا له جيبها يجيبها، راه بعدا كيتحرك وكي الحمد لله، الحمد لله على كل حال. ايوا حنا خوتي، حنا عايشين، مازالين عايشين في هاد الحياة الكحلة. الدار الكحلة. ايوا واش دير؟ ايوا بعدا راه الحمد لله شي حوايج دومونديناهم في الطوموبيل باش نصاوبوهم، وهاد السيمانة كاملة وانا مريض، دوزت هاد السيمانة كاملة ما حطيتش فيديو حيت كنت مريض. ان شاء الله نهار الاثنين نمشي عند طبيب السنان نعمر واحد الدرسه عندي. ايوا موراها ان شاء الله نخدمو على راسنا شوية، ولا كانت شي سبحان ديك الساعة نهار الحد ولا شي حاجة ان شاء الله نمشيو. المهم هاد السيمانة كاملة وانا مريض، تبوع، شرب الدواء، خرا، كنحملش فاش كنمرض، هذا حاجة عندي هي نمرض واحد اللباس. الناس كيسالو شنو هادشي ديال السحور الصغار، راه كيداير التقدم. شنو الناس اللي برا العرب متقدمين اصاحبي، باش كيبغيو الخير بعضياتهم. حنا عندنا هنا هاد الانس والجن في هاد المغرب، شي ما كيبغي شي خير. يا ربي السلامة وصافي. المهم الاخوان، خليونا من هذا الموضوع. انا جبت بعدا شوية ديال كاوكاو اللوز العالم، شي قشقشو به شي شويه. انا دابا نحلو وناخد ديالكم ناكلها قدامكم، ولا شهيت شي مرة حامله ولا شي لعبه تسمح لينا ومرحبا بك. ها هي البندقه ديالكم، قهوة عايشه. ها ها هادي بعدا خرجت واعرة احسن من الاولانية. غبرة. الاخرى عاوتاني هكا ما عرفتش هاد l'acajou كناكلوه واش حقيقي ولا ماشي حقيقي. اياه مزيان. ها ما توقفش حدايا، ما توقفش حدايا، ما توقفش حدايا، ما توقفش حدايا صاحبي. عندك اسيدي الله يزيدنا حتى محرج. هيا كلك صاحبي، ما توقفش حدايا، سير وقف لها شي هذا، جلس. رمي لها الكره نشوفو. سير وقف لها. رمي لها الكره نشوفو واش كتجري مزيان. يلا شو سميتو؟ ما يلا لا. مباراة السبت. ها شو انا خدام كل شنو هو؟ بقى تقول لي رمي له، رمي له انت كوا. ها هاك ماشي جيب يا لاج زيد. ها هو جاوب صافي. هذا بشار كده. نعم مشاو. حنتيالو ما عندي معايا كور. عندي مثلا ها لا تعطيك هادي نقية، عطية ها وكولها ما عجباتكش، كول كول كلها والله. دابا مزيان، دابا مزيان عليك ياك. المهم بيني وبينه صاحبي هادي باقا لي محيتهاش. شو فهمتيني؟ بغيت نشوف ساعة قلت دير مو هاديك الكاميرا. المهم مرة مرة كنبدل القنت، كنبقاش في نفس القنت، نبدلو شي شوية. هاد المدينة هادي د مكناس مبغاوش كاع يحيدو لها هاد البوطيات الصفرين. يا ربي تسمعوا ليا الوزارة، يا ربي هو العار لما حيدوا لنا هاد البوطيات الصفرين كنبانو بحال مازالين في 2004 ولا 2005. حيدوا لنا هاد البوطوات اصاحبي، حشومة عليكم. ماشي 2005، كنبانو بحال في 1900. والله الا حشومه، حيدوا لنا هاد الزبل. ها انتم مثلا كتبان هكا هاد الجهة شتي كي دايرة، واخا بيني وبين مخلطه، ولكن فهمتي كتبان حسن من هاد الجهة هادي. شو هادي هنا الناس فين كيدوروا، هذا خصكم تحيدوا هاد البوطوات الصفرين. كتقولوا مازال ما خسرات البوله، ولكن إيه. حاولوا تحيدوهم من هنا، راه هادو غير الزبل، ماشي شي ضو مزيان، غير الزبل. فهمتوا الخوت؟ هادشي ما بان لي الزبل انايا، واللي عنده شي اقتراح اخر خليه عند امه.